السلام عليكم ورحمة الله. الاخوان، نسولوا على الثمن ديال هاد السلعة هادي بشحال. قول الثمن اللي حافظك. الثمن خويا المشري فيها من 46 حتى 52، هذه الكسيبه العام الجاي. من 46 حتى 52. جمله؟ جمله، لا، بالجوج، بثلاثه، بالربعه باش كنشري. اللي بغى غير واحد؟ اللي بغى غير واحد نبيعوا له واحد، ولكن دابا حاليا هذه غادي لمولاها، فهمتيني؟ هذه ما في بيع ما في شراء، هذه ان شاء الله باغا تمشي لمولاها ان شاء الله. راه من 3 ديال الصباح وانا كنجمع، يلاه جمعت هذه مع شي 38 راس. 38 راس. 38 خروف اللي عندي هنا يمكن تقريبا. قلتي 46؟ من 46 ل 52. 52. هذه باش شاري خويا انا. انتم كما سمعتم. ما دوروا حد دوروا ملي وشوف الله يسخر، حتى من التقياد راه كيقيد لي الوالد والله يسخر الامور، وفي مربعه كلها. دابا درا نبيعوها كلها، لا تقولوا راه باغي. لا، هذه بيوعه كاملة كنشري فيها الواحد، فهمتي؟ ويخلي العام الجاي 2027، العيد ديال العام الجاي. هذه ما تباع ما والو ما تعال، هذا كله تبقى تطلق المال. هادشي اللي كاين دابا. دابا راه ماشي البيع، كون ما زعما ما نبيعوهاش غادي نحطوا لكم النمرة ديال الناس التليفون. كلهم كيعرفوني، ولد العربي السرد السرغيني. ولد العربي السرغيني، ها هو نبينك. لا، ما عندكش مشكل. ها هو. والله الا مرحبا. راه عنده الصفحة ديالو، ولد العربي السرغيني راه معروف. طلبوا الله تيسير، سير ليه ودور صور ومرحبا بك. كما كتشوفوا راه عنده عادي خويا العزيز. عنده المليح تبارك الله، اللهم بارك. ويلي راه خونا هذا اللي مقدم لي هاد السلعة هذه. اللهم بارك. ها انت السلعة كي دايرة، لا حبوب لا والو لا حتى حاجة، غير كي دايرة شي حاجة اللي دون يجي، فهمتي؟ مليح الصراحه. السلعة راه زوينة وصافي. زوينة الصراحه، والله زوينه. لا خويا ما نبيعش هذاك الشيء، لا ما نبيعش. المهم كما كتسمعوا راه هادشي راه مبيوع كامل، دوك كيقولوا ما كاينش شاري ولا شي حاجه، هادشي راه مبيوع كامل، مبيوع من 46 حتى ل 52. الثمن ديال المشرى هذا. وديال المشرى، يعني مازال باغيين يعاودوا فيهم البيع ان شاء الله. يعني دابا هذا اللي شاري ملقط من 46 حتى ل 52 باش شاري، باش ملقط باش يدير واحد السوق اخر باش يعاود فيه البيع ان شاء الله. نظركم شحال غادي يبيع؟ الله، والانسان بلا ما يقول شناقه ما شناقه، راه هذا هو السوق اللي كاين وراكم سمعتوا على ودنيكم، والله يسر الجميع. صافي.